ഈ നിക്കാഹിന് മഹറായി നിശ്ചയിച്ചിരിക്കുന്നത് 5 പവൻ സ്വർണ്ണാഭരണമാണ്. നിക്കാഹിന് എത്തിച്ചേർന്ന എല്ലാവരെയും ബന്ധുമിത്രാദികൾ, അതുപോലെ തന്നെ ബഹുമാനപ്പെട്ട ഉസ്താദുമാർ, വരന്റെയും വധുവിന്റെയും ഭാഗത്തുനിന്ന് വന്ന ബന്ധുക്കൾ, മഹല്ല് ഭാരവാഹികൾ, ഏറ്റവും പ്രിയപ്പെട്ട ബന്ധുമിത്രാദികൾ, സുഹൃത്തുക്കൾ, സഹോദരികൾ എല്ലാവരെയും ഈ നിക്കാഹിലേക്ക് കൃത്യമായി സ്വാഗതം ചെയ്തുകൊണ്ട് കുത്തുബ നിർവഹിക്കുന്നതിന് വേണ്ടി ബഹുമാനപ്പെട്ട കബീർ ഫൈസി ചെറുവ ഉസ്താദിനെ ആദരവോടെ ക്ഷണിക്കുന്നു. അസ്സലാമു അലൈക്കും. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أيها الحضار الكرام الذين اجتمعوا في هذا المجلس المبارك في مجلس النكاح بين أخينا حسيب بن حمزة المرحوم غفر الله له وجعل قبره روضة من رياض الجنة، وأختنا حسنة فاطمة حسنة بنت أيوب عبد الرحمن في رئاسة هاشم مزهري أستاذ عفاه الله ووفقه الله وإيانا لخدمة الإسلام والمسلمين مع الصحة والعافية والسلامة. وبارك الله سبحانه وتعالى في هذا الزواج، بارك الله سبحانه وتعالى في هذا الزواج، بارك الله سبحانه وتعالى في هذا الزواج. ألا وإن الله سبحانه وتعالى أمرنا بالنكاح ونهانا عن السفاح، وقال مخبرا وآمرا وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن التبتل فقال ما والله إني لأخشاكم من الله وأتقاكم ولكني يصوم وأفطر وأصلي وأرقد وأتزوج النساء فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن سنتي النكاح. ومن فوائد النكاح يا إخوان السكن النفسي والرحمة. يقول الله سبحانه وتعالى في قرآنه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العلي العظيم. ومن فوائد النكاح يا إخوان حصول الأولاد، حصول الأولاد الذين تقر بهم أعيننا. يقول الله سبحانه وتعالى في قرآنه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. صدق الله العلي العظيم. يا إخوان المسلمين ينبغي أن يكون ولائم الزواج سهلا وجعلها محافل الإسراف والتبذير إثم كبير. وقد اجتمعت جمعيات المسلمين في كيرلا على رئاسة السيد مرحوم السيد حيدر علي شهاب نور الله مركزا على ترك هذا التبذير والإسراف. والأغنياء كثيرا ما يظهرون عزهم وفخرهم في ولائم الزواج سيما في هذا العصر الحديث الذي يبقى فيه آلاف من النساء بكارا لشدة الفقر والفاقة والظروف الشديد. يقول الله سبحانه وتعالى في قرآنه الكريم لا تبذر تبذيرا ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. صدق الله العلي العظيم.
فليستعمل كل فلوس هذا التبذير والإسراف لجبر مشكلة الفقراء والمساكين والله عنده حسن الثواب وإليه المرجع والمآب. بسم الله الرحمن الرحيم. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العلي العظيم. يا إخوان، ليس هذا لتفصيل كل قانون مقاما، ولذلك اختصر كلام. جعل الله سبحانه وتعالى جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ولا تجعل اللهم فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما. وآخر دعوانا الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ബിസ്മില്ലാഹി